مرحبا اخواني، جيناكم اليوم بامثال عراقية ومعانيها. بالوجه مراية وبالظهر سلاية. يضرب هذا المثل بالشخص اللي يكون يقول لك انت حبيبي، انت اخويا، يتملق لك ووراك يحكي عليك قدام اللي يسوى ما يسوى. طوله طول النخلة وعقله عقل الصخرة. يضرب هذا المثل للأشخاص الذين تشوفه جسمه وشكله وهندامه وهدومه وشغلاته حلوة، ولكن كلامه غير موزون، كلامه غير عقلاني، كلامه شيش بيش مثل ما نقول. لا يحل ولا يربط. يضرب هذا المثل بالناس اللي ما تحل وما تربط، اللي كلامهم غير مفهوم، ما عدا كلمة. سبع صنايع والبخت ضايع. يضرب باللي هذا المثل بالناس اللي ما يستغل الصنايع اللي عنده او الشغلات او الامور اللي يعرفها، ولكن يبقى يتخبط هنا وهنا، ما يستغل اي شيء بيهم. مجدي وخنجره بحزامه. يضرب هذا المثل للناس اللي يتفيك على العالم، اللي هو ما عنده ويظل يتفيك ويقول يا واني زين واني احسن واني افضل واني ماكو مثلي وهذا، وهو مقدي لقمة خبز بالبيت ما عنده، فيتفيك على العالم وهو منا مجدي. تحياتي لكم، تشاو.